علي البصلي، 29 سنة، من تونس. عملت maîtrise في ال informatique من ال fac de sciences. توا gérant في الصناعة التقليدية، صناعة الفوانيس والثريات. بعد ما كملت القراية في ال fac de sciences، مشيت postulيت كيما العباد الكل. خدمت في domaine ي pendant حكاية 6 7 mois، mais حقيقة ما لقيتش فيه راحتي، donc وليت جيت للصناعة التقليدية. ملي نحنا صغار تعلمناها، معناها j'ai pas eu beaucoup de difficultés باش ندخل لل domaine، puisque انا déjà ملي انا صغير تعلمته. أنا خدمتي تتمثل في tout ce qui est relation مع ال client، وكان ثم prototype جديد باش نخدموه، أنا اللي نبدا نحاول ال partie الكبيرة في ال conception نتاعو، ونتلاقي tout ce qui est ال montage، التركيب بتاع القطايع، و j'essaie باش نلقى les solutions ولا نصنع des outillages جدد نستحقوهم. par exemple الماكينة ما مش موجودة، نحاول نخمم في ال conception نتاعها. الخدمة هذه تحب برشا صبر، تحب زاد sens تاع écoute كبير ياسر، لازمك تشد فيها صحيح، وإيمان أنك باش توصل. faut croire en soi. ما هي راهي الصنعة ديما أكثرية غرام، كي يجيك ساعات client عنده فكرة في مخه يحب يعمل ال réalisation نتاعها، donc تحاول من الفكرة اللي هو باش يحكيها لك تخرج القطعة اللي حاجته بها ال client. ال plaisir اللي تلقاه في الخدمة مش côté فلوس برك، معناها انك tu réalises القطعة من لا شيء، معناها من فكرة. ساعات شكون يجيب لك كعبه ال faïence يقول لك نحب les couleurs، تقرب ال couleur تاع ال faïence اللي موجودة. و en fin de compte الصنعة هذه وليت نحب اكثر من développement في ال informatique، parce que je cherche l'équilibre mental و physique لقيتو، donc ما عادش نفركس على خدمة اخرى. تحصرش روحك باللي قريناه في ال lycée ولا قريته في ال fac، ولا اذا لقيت opportunité انك باش تخدم فيه وتعطي فيه un plus، يخدم، وكما يقولوا خليها على الله. معناها المفيد انك تبدا satisfait في اللي تعمل فيه، وذاك المفيد واللي لازم واحد ياخذه باعتباره في حياته.